الو، ايوه ما ازيك؟ تمام، ده اخبارك؟ بقولك ايه دلوقتي، انا عمال ابوظ الدنيا مع هبه، عامل زي المتخلف يعني. ليه؟ ايه اللي حصل؟ لا ما فيش يعني، هي سالتني انت عايز تقول لي حاجه وانا قلت لها لا. ما تعرفش حاجه ليه يا ابني؟ انت متخلف؟ انت فين اصلا؟ ما فيش، كنت بوصلها لسه ماشي من عندك اصلا. طب تعالى يا شريف، تعالى. لا بقولك ايه، انا هروح كده اغير هدومي وابعد عليك تاني. انا مش عارفه يعني انت ما قلتش حاجه ليه؟ هو ايه التخلف والسلام؟ انت مش ابني هتموت وتقول لها اصلا؟ ما اعرفش يا مي، يعني هي فاجئتني وبعدين انا اتكسفت وتوترت. طب اقفل يا ابني، هكلمك تاني. بجد مش عارفه والله، ده انسان متخلف عقليا بجد. انا ما بقتش عارفه احنا بنعمل ايه اصلا. اخر مره اتقابلنا كان يوم فشيخ، وبعديها بعت لي وكلمنا كذا مره. بعد كده بيبقى خلاص بنوصل كده لمرحله انه خلاص ما فيش اي كلام يتقال غير انه بقى يلا خلاص، وهو بقى بيسكت بقى زي البجم بالظبط. انت بتضحكي على ايه؟ انت ايه؟ انا مستفزه فشخ على فكره. هو انا هقعد اتحايل عليه يعني؟ هو ده مش هكلمه اصلا. طب وحياة ربنا بقى، انا مش هرد عليه تاني. انا مش يا بنتي، استني. لا لا لا، بقولك ايه، انتي بارده بالظبط زي صاحبك. ماشي،